أول كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تسع كلمات معنى الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك لا إله غيرك ذا الصوت والتحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا على عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تسع كلمات معنى الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صوت كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت وهو لا يميت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. حملة يا